السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مع الصحه بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. انا مشيت للبلاد حات الشتا، نشفات الدنيا شويه هاد الايام. رحمنا سيدي ربي برحمته وعطانا ربي خيره، ما حافناش على فعالنا وعلى فعيل ديالنا، ما حافناش سيدي ربي على الخير ديال على خيره. وربي شد نعمته شحال من عام، ولكن هاد العام حن فينا، كرمنا، الله كيكرم. الحمد لله الحمد لله والشكر لله. شوف الخير سيدي ربي، هاد السلكير الله دارو خويا هذاك النهار، وشراو الزيتون وشراو. شوف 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 الدنيا. ولاد سعيد كي دايره؟ تبارك الله. النعمه ولاد سعيد الشاويه ورضيغه ولاد جميل. الحمد لله الحمد لله. شوف القزبر دابا شحال تبارك الله. شوف الخير ديال الماء. شوف النعمه ديال سيدي ربي. الحمد لله والشكر لله. خير سيدي ربي، ربي ما حافناش. الحمد لله. راه البصله حتى هي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله على خير سيدي ربي وما عطانا النعمه ديال الله. 7 سنين ولا شحال ما صبت الشتا، ولكن هاد العام فوق هادوك السنين اللي هاد 7 سنين ولا ما صبت. تصب ليل ونهار تبارك الله. والله يعطي علينا على قد النفع. والله يجعل ربي هاد العام ما يضربوش لينا بالعين الناس. الله يحفظ المغرب ديالنا، الله يحفظ المسلمين في مكانه داخل الوطن وخارج الوطن. شوف على الشاويه ورضيغه، على شوف العين لا جبل لا كوديا لا واد. تبارك الله تبارك الله تبارك الله على خير سيدي ربي. سيدي ربي الكريم. شوف انا جيت انا وعمتي، كاينه برا فرنسا، جات هي وولادها، جات تشوف عمي وتشوف الوالد ويشوفوا خالهم خوالهم بجوج. ايوا هاد عمتي حنينه، هي تقريبا مسكينه، هي اللي كتجي عند الوالد بزاف، وكتجي عند هاد خواتها ولا وليد البنيه، وكتروف عليه وكتطلع عليه وكتحن فيه. الحمد لله. الخاوه حدا الدنيا تبارك الله. شوف تبارك الله. شوف والوالد الله يخليه لينا، احنا باروك ونعمه ومرضيين مع خوياتي كاملين كبير وصغير، الله يرضي عليهم والله يحفظهم والله يسهل عليهم. بغيت نشارك معكم الخير. دابا سخن الحال هادي يومين. تشوف تبارك الله. هادو العواد كنحميو بهم الحمام، كيطيبوا بهم الخبز. ها البصله الحريف، كلشي ما مداوي ما حتى حاجه. شوف هادي راه بصله خضاريه. شوف تبارك الله تبارك الله. انا بغيت نشارك معكم بنياتي ووليداتي يدخلوا عندي. الله يحفظكم والله يسهل عليكم والله ينصركم والله يغلبكم على العديان، والله يخلي لكم وليداتكم ووالديكم والله يصلحكم باش ما تمنيتوا بنياتي ووليداتي. هانتوما المشاهدين، هانتوما بنياتي ووليداتي. النعمه تاع الله والنعمه تاع الماء، الله ما محافيناش، الله كرمنا، الله كرمنا بخير وبرحمته وبكل شيء. الحمد لله والشكر لله. غادي نشارك معكم البير تا هو ديال جدي قديم، مني عقلت الوالد، مني عقل لقى داك البير محفور وراه كح دابا من الماء. خير لا خير سيدي ربي يخليكم معايا. انا غنمشي نهود جيت البير ديال جدي عندي. هانتوما البير راه ديال جدي الله يرحمو، راه الوالد عاقل فيه. واش عاقل فيه مني كان
حاضر ليه ولا ما حاضرش ليه الله اعلم. هذا راه عقلنا فيه، راه ورد شحال تاع الغلم، راه ورد البقر، راه الدواور كان يجيو يسقيو ماه بحال السكر حلو، ما يحمض ليك ما حتى حاجه. بحال شربتي والو مسكنات البحر والله يرحمهم، الله يرحم جدي ولا جده والله يرحم ماتي محمد كاملين. فين كانوا كيوردوا الغلم كنا نجبدو بيدينا هنايا. ها الغلم فين كانت كتورد ولا كان شي وسخ ولا شي حاجه كنحلو هاد الجابيه، مسمينا الجابيه، ها الباب ديالها. والله يرحمهم الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار. وانا بغيت نشارك معاكم حيت هذا العام كاين الخير تبارك الله، والله يحفظ عامنا باش ما يضربوش بالعين. الخير موجود الحمد لله. هاد الزيتون تا هو راه ديال جدي الله يرحمه، ولكن مسكين شرف. ها انتم الزيتونه كي ولات شرفات مسكين، ما بقاش كيدير الحب، راه مزبرو وعملوه وسقاوه وما دارش. وهاد العام راه داز شويه الشتا وزبروه وما دارش، ولكن شرف. هادي راه لما تكون عندها شي 160 ولا 140 عام هاد الزيتونه هاد الزيتونات هاد الله يرحمهم. وما الكرمات انا غنوريهم لكم، راه حنا كي بنادم كيشجر كلشي كيموت، كلشي كيعيا، كلشي كيعيا ليه الصحه، كلشي كيعيا ليه الدماغ، كل شيء. غنوريكم حتى الكرم، راه كان تبارك الله داك الكرموسه مدلي فيه. هاد الجنان اللي كان راه ما نقولش ليك. والله يرحمهم ساكن والله يوسع عليهم ضيقات القبور والله يجعلها لهم صدقه جاريه، خلاو زعما الخير من وراهم. ولكن الحمد لله النعمه ديال الله ديال الله تعالى الحمد لله. بغيت نشارك معكم المشاهدين بنياتي ووليداتي انتم تحبه هذا العام قلبي، وراهم كل عام يزبروه، ولكن كل حاجه عندها بدايه ونهايه. كي بنادم كي الحيوان كي الغرس كي الفلاحه، اي حاجه عندها بدايه وعندها نهايه المشاهدين. وغنشارك معكم الكرم ان شاء الله. الكرمات تاهما راه تبارك الله هاد الجنان راه كان طالب ياكل فيهم، الفرخ ياكل، المراه تجي تاكل، كل شيء ما كانش يحرزه وكان فيه الخير. ومازال دابا حنا عقلنا على الزيتون الكرم هو اللي يبقى الحمد لله. وقف لا هانتوما المشاهدين، هادي راه كانوا مدورين، كان الغرس، كانت الشيبه، كان النعناع، كانوا يديروا الربيع، القزبر، اي حاجه يديروها، كان الكرم. هانتوما هاد الزيتون هانتوما تبارك الله شتي. هانتوما الكرم علاش قلت لك اي حاجه عندها بدايه ونهايه. شوف هاد الكرمات كي كانوا، راه الكرم هادشي راه كله هنا في هاد البلاصه هادي، هادشي كلشي كان كرم، الكحل الابيض تبارك الله مشرط، العسل صافي. وهادو كانوا حتى لهنا لهنا، هادو شي 3 سنين مساكن صافي رحمهم الله تعالى. الله يرحمهم. هادشي اللي كاين ودي المشاهدين. هادشي راه كان دايرينو بحال شكل السلك، ما تدخليش والله ما تدخل خدمه كيفاش كانت، ها بالقنب ولا بالشريط. دابا راه السلك وطرا يشد لك. شوف شحال من عام هو طاح دابا مع هاد الشتا، وطاح مع البرد والشتا والخير اللي كان واللي طيحوا. شوف الربيع قداش ولا، هادشي راه ديال الشتا تبارك الله. ها خير سيدي ربي. ها انتم علاش قلت لكم كل حاجه عندها بدايه ونهايه. شوف هاد الكرمات ها هما مساكن، الله رحمهم الله تعالى. الحمد لله الحمد لله. راه كان هنا كرموس الكحل الابيض، الزيتون رقدوه، كان نحل العسل مربينو كنقطعوه، نهار نقطعو العسل بحال عندنا الزرده، كاع الدوار يجي يدي العسل، ياكل العسل، يذوقوهم
واخا يعطيوهم كاين نصيدو الطرو ولا رابعه وما يخليهمش بلاش. ايوا الباقي الله من غيره كداب. ودخلوا عندنا بنياتي وليداتي المشاهدين، الله يحفظكم والله يسهل عليكم والله يعطيكم ما بغيتو في خواطركم والله ينجح لكم وليداتكم. وكنتمنى لكم الخير والتيسير. لما دخلوا عندي القناه رضات الوالدين. انا تانا هاد القناه رانا ماشي ما الحمد لله عندي باش نعيش الحمد لله عايشه باللي قسم لي الله، ولكن انا بغيت ندير بها غير الخير. انا بغيت نعطي المحتاجين اللي هما كانوا بحالي. واخا انا الحمد لله برزقي الساعه الحمد لله عندي صحيحتي عندي كل خير، ما عندي ولاد ما عندي راجل، عندي الله تعالى وخياتي الله يخليهم ليا والله يحفظهم لهم ولا وليداتهم ولا عيالاتهم. امين. كنتمنى لهم الهنا وصحة جيدة مع وليداتهم ويخرج لهم الخير في وليداتهم، كي الدريات كي الدراري الكبير والصغير الله يحفظهم والله يسهل عليهم. خليكم معايا حتى الفيديو اخر ان شاء الله. ودخلوا عندي يا وليداتي القناه رضات الوالدين، كنتمناكم تدخلوا لعندي ويحسن لي الشرف تدخلوا عندي، راكم عزاز عليا ورانا كنبغيكم حتى انا ورانا بيكم نتوما باش غنطلع. لما كنتوش نتوما راه ما غنطلعش انا. الله يحفظكم والله يطلعكم لبيت الجنه ان شاء الله. امين. والله يحل لكم بيبان الجنه. الله يحفظكم والله يسهل عليكم ابنياتي ووليداتي. امين. وركي على الموت.